Hello, my dear students, in our new episode of biology program for the third secondary grade. أهلا بكم أبنائنا وبناتنا طلاب وطلبات الثانوية العامة في حلقة جديدة لمادة البيولوجي. احنا كنا اتفقنا ان احنا النهارده ان شاء الله هنراجع شابتر 3 Reproduction in Living Organisms. الحقيقة الريفيجن هي نفس الأسئلة اللي موجودة في الامتحانات، وهي نفس الأسئلة تقريبا اللي هتجيلك في الامتحان. لما يجي سؤال انت تعرفه ده ما عندناش فيه مشكلة، ده العادي بقى. في الوقت ده العادي ان معظم الاسئله تبقى تعرف تجاوبها، لكن لما يجي سؤال انت ما تعرفش تجاوبه او جاوبته غلط لازم تكتب السؤال ولازم تكتب الاجابه. اوكي، لو احنا عشان بنغطي عدد كبير من الاسئله فيمكن بنكون الريت بتاعنا اسرع شويه، ممكن تسجل حلقه وترجع تسمع الاجابه مره او مرتين او ثلاثه حسب ما انت حابب، بحيث تبقى السؤال ده خلاص ما عنديش مشكله في السؤال ده. تفضل معانا كده ان شاء الله لغايه اخر الحلقه، هتلاقي ان انت هتستفاد ان شاء الله. نبدأ كده بأول سؤال كده بيقول لنا choose the correct answer. وطبعا كل جزئية تشوز عندنا في الامتحان بيبقى عليها درجة، والجزئية بتاعت تشوز ملهاش اختياري، يعني مفيش اختار يا تشوز ده يا تشوز ده، لا هو تشوز واحد بس، فجزئية التشوز بتبقى إجباري. نرجع هنا بيقول لي choose the correct answer. Sponges takes place in all of the following organisms except bread mold, furnace, mushroom, هايدرا. بيقول ان هنا في سبوروجوني بيحصل في كل دول ما عدا واحده. العادي ان انت هتقول ان الاجابه هايدرا، ودي اللي تبقى صح، لان انت عرفت ان البريد مولد بتعمل reproduction asexual by سبوروجوني، والفيرنس بتعمل reproduction by the formation of spores، والمشروم as a fungus نفس الكلام. شوف الجزئيه اللي بعد كده. Parthenogenesis occur naturally in dots. المفروض ان انا الاقي في الاجابه يا اما بيس يا اما افيد انسكت، والاجابه فيها بيس اهي واضحه قوي ما فيهاش عندنا مشكله. لكن البارثينوجينسيس في البيس ده بيعمل برودكشن اوف درونز اونلي اور ميل هاني بي بس، لكن الفيميلز والوركرز produced as a result of sexual reproduction. عشان كده الميل لما يجي يعمل سبرماتوجينسيس لازم يبقى السبرماتوجينسيس هنا باي مايتوزس، ما يبقاش باي مايوزس، لان البادي سيلز او السوماتيك سيلز بتاعته اصلا هابلويد. الجزئيه اللي بعدها بيقول لي reproduction by regeneration is not found in dots. reproduction by regeneration is not، اخد بالي من كلمه is not واخد بالي من كلمه except، الحتت النقط الصغيره دي اركز فيها قوي. يعني بيقول لي ان دول بيعملوا reproduction by regeneration except واحده، planaria، sponges، snakes، sea stars. طبعا اللي ما يعملش regeneration في دول او reproduction by regeneration يبقى السنيكس. تقول لي السنيكس بيعمل regeneration، بيعمل regeneration but that's not act as a reproduction, it's just for the repairing the missing organs or the missing parts بس. السؤال اللي بعده. Parthenogenes produce individuals that are similar to dots. Father, mother, none of them, both of them. طبعا لما نيجي نعرف الديفينيشن بتاع البارثينوجينسيس لازم نعرف الإجابة. البارثينوجينسيس is the ability of the ovum to produce or develop to produce complete individual without fertilization by male gamete. يبقى مفيش ميل خالص، مفيش father خالص، يبقى على طول الأنسر هنا تبقى similar to the mother. جينيتيكلي طبعا. السؤال اللي بعده بيقول لي هايدرا reproduce asexually by budding due to the division of dots. هايدرا reproduce asexually by budding due to the division of dots. مين السيلز اللي في الهايدرا اللي تعمل reproduction عشان تعمل budding؟ معروفة دي اسمها interstitial cells. احنا عندنا الهايدرا دي ليها 3 layers، outer وinner وميدل layer. الميدل layer دي هي اللي احنا بنقول عليها interstitial cells، دي اللي منها بيبدأ يعمل formation of bud. طبعا في المنهج كان عدى علينا كلمة interstitial cells مرتين، مرة في الهايدرا أو المالتيسيلولار organisms that reproduce asexually by budding، ومرة في الهيومن تيستس لما قلنا إن الانترستيشيال سيلز دي produce male hormones. شوف الجزئية اللي بعدها. somatic cells of drone honeybee insects are dots. السؤال كده بقى سهل، هو بيسألني هابلويد، ديبلويد، ترايبلويد، بوليبلويد. طبعا احنا قلنا انها هابلويد، وطبعا عارفين انها هابلويد عشان produced as a result of parthenogenesis.
السؤال اللي بعده reproduction by regeneration occurs in dots shrimp planaria crab man بيقول لي regeneration regeneration يبقى على طول بلاناريا دي كان او سي ستار او هايدرا دي كلها او سي ستار او ستار فيش ساعات نقولها، وبالتالي دي اللي بتعمل reproduction by regeneration. لكن طبعا في regeneration في الباقيين، يعني شريمب وكراب تعمل regeneration but that's not act as a reproduction. عند المان regeneration just for healing wounds. Next question. The flower of dots is terminal solitary. عايز flower terminal يعني apical وsolitary يعني وحيدة ما هياش inflorescence. فبيقول لي onion ولا bean ولا tulip ولا leek. طبعا واضح انها التيوليب فلاور، ودي فلاور مشهورة جدا التيوليب فلاور دي انها بتبقى terminal او apical، كمان solitary يعني single flower located on the same axis. السؤال اللي بعد كده بيقول لي all the following gonads reproduce their gametes أو produce their gametes by mitosis except. في اخد بالي بقى ان هنا في حاجات كتير بقى، ان هنا بيعمل formation of gametes وبيقول لي mitosis وبيقول لي except. يبقى اخد بالي ان العادي في الهاير اورجانيزمز الفورميشن اوف gametes ده بيبقى باي مايوزس، لكن هنا ده بيقول لي ده باي مايتوزس. لما تبقى فورميشن اوف جاميتس باي مايتوزس يبقى انا بدور على لور اورجانيزمز زي مين؟ زي لما اتكلمنا عن الفيرنس. فيرنس لما جينا قلنا ان احنا هنعمل جاميتس من الجاميتوفايت، الجاميتوفايت ده هابلويد، ما ينفعش هابلويد وابدا يعمل لي مايوزس ديفيجن، هو 1 ان، فهيعمل مايوزس ازاي؟ مفيش حاجه اسمها هاف ان. وبالتالي هنا هيبقى يعمل formation of gametes inside the antheridia اللي بتعمل لي ciliated sperms and archegonia اللي بتعمل لي egg cell، ده بيبقى by mitosis. في نفس الوقت في higher living organisms ده دول بيعملوا reproduction او بيعملوا formation of gametes by the meiotic division او by meiosis. يبقى هنا هاخد بالي بقى من التشويزز، هنا هلاقي مين هنا الاكسبشن اللي عندي اللي بيعمل reproduction by mitosis. يبقى هنا human female ovary، هنا ده اللي لازم لما يجي يعمل reproduction لازم يبقى بيعمل لي reproduction by او formation او production of gametes by meiosis في الهيومن female ovary بس. لكن طبعا الافيد انسكت لما بتيجي تعمل بارسينوجينسيس بتبقى الاوفم as a result of mitosis. الهاني بي درون او الميل هاني بي نفس الكلام. شوف بقى نوع تاني من الاسئله، بيقول له write the scientific term for each of the following. هنا بيديني scientific term وبيقول لي اكتب لي الكونسبت او biological concept بتاع الحاجه اللي مديهاني. فهنا بيقول لي the transmitter of the plasmodium among the human beings. مين الترانسميترز؟ مين اللي بينقل البلازما؟ البلازموديوم اللي بيعمل لي ملاريا ديزيز للهيومن بينجز. على طول لازم اقول infected female anopheles mosquito. تقول لي طب اقول انوفلس موسكيتو بس؟ لا، ما هو الميل ما بيعملش انفكشن. طب تقول لي انا هقول فيميل انوفلس موسكيتو، مش كل الفيميل انوفلس موسكيتو تعمل انفكشن، لازم تبقى انفكتد اساسا علشان تقدر تعمل انفكشن. السؤال اللي بعده the ability of unfertilized egg to develop into a new individual. لسه احنا قايلين ان ده اسمه parthenogenesis. لو قال لي without the interference of the human being يبقى يقصد natural parthenogenesis. لو قال لي without the interfering of the human being يبقى بيتكلم عن natural parthenogenesis. السؤال اللي بعده the life cycle of the living organism includes 2 generations. One reproduce sexually while the other reproduce asexually. ده هنا في 2 generations، واحد produced as a result of sexual reproduction but the other as a result of asexual reproduction and they alternated with each other. Alternated with each other يعني يجي sexual وبعدين asexual وبعدين sexual asexual وهكذا. يبقى life cycle هنا includes 2 types of generations. One is produced as a result of sexual reproduction alternated with the generation that produced as a result of sexual reproduction. فعلشان كده بنسمي التايب of reproduction ده alternation of generation او بنعتبرها biological phenomena in reproduction.
وبالتالي الانسر عندنا بتبقى alternation of generation. It is the life of the living organisms has two generations. One of them is produced as a result of sexual reproduction, but the other is produced as a result of asexual reproduction. السؤال اللي بعده بيقول لنا the human organ where sporozoites spend the incubation period. بيقول لك سبوروزويتس، يعني بيسألك في البلازموديوم اللي بيعمل ملاريا ديزيز. بيقول لي الانكيوبيشن بيريود. انكيوبيشن بيريود يعني من اول ما يحصل انفكشن لغايه ما يحصل appearance of the symptoms. على طول هتقول لي the liver is the human organ where the sporozoites spend the incubation period. يبقى هو الليفر اللي بتدخل فيه السبوروزويتس وتعمل ديفيجن لغايه ما تبدا تحصل appearance of the malaria symptoms. السؤال اللي بعده بيقول لي the female organ of furnace. مين الفيميل organ of furnace؟ احنا عندنا الجاميتوفايت فيميل organ اسمها انثريديا، وفيميل organs اسمها ارشيجونيا. يبقى هنا على طول بيسألني على الفيميل اللي هي الارشيجونيا دي الفيميل organ of furnace as adiantum and polypodium or fougere. هنا في سؤال بيقول لي choose the correct answer. FSH هرمون is secreted from dots. FSH هرمون بيطلع منين؟ gravium follicle, pituitary gland, corpus luteum, adrenal gland. طبعا ولا اي حد ينفع يغلط في السؤال ده ابدا، لان البيتيوتري جلاند هي اللي بتطلع FSH و LH، وده عدت علينا عشرات المرات. وبالتالي ال FSH is secreted from the adenohypophysis, which is the anterior lobe or called the anterior lobe of the pituitary gland. السؤال اللي بعده gravium follicle secretes dots: progesterone, estrogen, FSH or follicle stimulating hormone, LH or luteinizing hormone. طبعا جرافيوم فوليكل يعني استروجين هرمون على طول، واحنا نعرف ان الاستروجين هرمون ده responsible for the appearance of the female secondary sexual character, responsible for the regulation of the menstrual cycle and increase the thickness of the endometrium. يبقى لما اجي في ستيج كنا بنسميها proliferation، في البروليفريشن بيبدا يحصل جروس للجرافيوم فوليكل، بتاخد 10 days. ده due to the action of FSH hormone which is secreted from the pituitary gland. The FSH hormone which is secreted from the pituitary gland stimulates the formation of gravium follicle. The gravium follicle produce estrogen, so the estrogen hormone increase the thickness of the endometrium زي ما هو واضح في الجراف اللي كل الناس تعرفه. السؤال اللي بعده بيقول لي during the active reproductive life of the human about dots over only mature. في reproductive life او اللي بنقول عليها الفاكندتي stage، الفترة اللي فيها fertility عند الهيومن فيميل بيبقى في كام اوفم، كام ماتيور اوفا؟ على طول الماتيور اوفا هنا هتبقى 400 ماتيور اوفا. احنا قلنا ان during the embryonic stages thousands of ova are located inside the human ovary، لكن ال thousands دول بيحصل لهم degeneration او great number of them are died, but at the puberty about 400 ova are located in the two ovaries. The number of chromosomes is reduced during the spermatogenesis in the dots phase. بيقول لي ان هو عامل reduction للنمبر of chromosomes، يعني number of chromosomes reduced from 2n to 1n. باختصار بيسألني على الميوتيك ديفيجن بيحصل في أي فيز، وأنت عارف الفور فيزز بتاعت السبرماتوجينسيس: multiplication, growth, maturation, metamorphosis. على طول ده لازم يبقى maturation، ده اللي بيحصل فيه meiosis 1 and meiosis 2. هنا بيحصل reduce the number of chromosomes to the half number. هنا طبعا بتبقى البرايمري سبرماتوسايت بتتحول لسكندري سبرماتوسايت في الفيرست مايوتيك ديفيجن، وبعدين السكندري سبرماتوسايت تعدي السكند مايوتيك ديفيجن علشان تتحول لسبرماتيدز. بعد كده السبرماتيدز مش هتعمل ديفيجن لكن هتتشكل شويه، يتغير شكلها، وبالتالي بتتحول لسبرمز، فالناس بتسمي الستيج دي ميتامورفوزيس. السؤال اللي بعده بيقول لي مايوزيس 1
occurs during spermatogenesis in the dot phase. تقريبا نفس السؤال بس اتغيرت، بدل ما قلت مايوزس 1 قلت لك ان ده حصل reduce the number of chromosomes to the half number، فعلى طول دي بنقول عليها maturation. السؤال اللي بعده بيقول لي the fertilization of ovum occur in dots: uterus, the upper part of fallopian tube, the last half of fallopian tube, the ovary. طبعا الإجابة الصح والواضحة وباينة حتى في الدياجرام قدامنا هنا the first third part of fallopian tube، يعني the upper part of fallopian tube. الانسر نمبر B. طبعا عشان الأوفم survive for about 1 to 2 days، لكن ال distance through the fallopian tube to get inside the uterus that need about from 5 to 7 days. يعني مفيش حاجة اسمها يحصل fertilization inside the uterus أبدا، ومفيش حاجة برضو اسمها يحصل fertilization inside the ovary أبدا. وبالتالي عشان يحصل fertilization لازم يحصل ovulation، يعني الجرافيان follicle release the mature ova due to the action of the luteinizing hormone which is secreted from the pituitary gland that stimulate the gravian follicle to release the mature ova. The mature ova is picked up by the finger-like protrusions or projections that located on the funnel structure of the fallopian tube that direct the ovum inside the fallopian tube due to the presence of cilia inside the fallopian tube to direct the ovum toward the uterus. But the fertilization takes place at the first third part of fallopian tube. السؤال اللي بعده بيقول لنا LH hormone or luteinizing hormone is secreted from the gravian follicle, the corpus luteum, endometrium, the pituitary gland. سؤال سهل جدا. the pituitary gland على طول، لأن هم دول اللي بيطلعوا من الانتيريور لوب وبيعملوا stimulation للجونادز in males and females. السؤال اللي بعده بيقول لنا abortion may occur due to dots. abortion يعني الفيتس يسقط يقع. بيقول لي due to removing the ovaries after the 4th month، ولا removing the anterior lobe of pituitary gland، ولا removing the posterior lobe of pituitary gland، ولا decreasing the FSH hormone. طبعا لو قال لي after the 4th month هو اصلا حصل degeneration للكوربس ليوتيم، فما فيش مشكله للبريجنسي، يعني مش هيحصل abortion على الاقل. هنا removing anterior lobe of pituitary gland، الإجابة دي مهمة لأن دي بتعمل إيه؟ علشان البيتيوتري جلاند لسه قلنا من شوية بتعمل secrete the LH hormone which stimulates the formation and the growth of the corpus luteum that responsible for the secretion of progesterone hormone that keep the endometrium or increase its vascularity and adhere the endometrium inside the uterine muscles. السؤال اللي بعده بيقول لي each human ovary produce an ovum each dots days. الانسرز اللي عندي 28 وفي عندي 30 و40 و56. طبعا الناس ما تتسرعش وتقول لي 28، انا ما بقولكش الاوفم او اوفم produced from the two ovaries each قد ايه، لكن بقول لك انه الاوفم دي بتطلع كل قد ايه من الاوفري الواحد. يبقى مره واحد يعمل اوفم بعد 28 days يبقى اللي بعده وهكذا، يحصل alternation with each other. عشان كده الانسر هتبقى 56. السؤال اللي بعده all the following cells are haploid except the dots cells: spermatids, secondary spermatocyte, spermatogonia, polar body. بيقول لك ان السيلز دي هابلويد لكن فيهم واحده في دول ديبلويد. مين هي؟ الحقيقه علشان الناس تعرف تجاوب الاسئله اللي بالشكل ده لازم اخد بالي ان الجسم بتاع الهيومن بينج كله ديبلويد عند الميل وعند الفيميل اكسبت عند الميل سكندري سبرماتوسايد وسبرماتيدز وسبرمس يعني 3 سيلز، وعند الفيميلز نفس الكلام، عندها اوفم وعندها سكندري اوسايت وعندها دي بولار بادي. يبقى في 3 بس هم اللي هابلويد عند الفيميل و3 دي هابلويد عند الميل. الباقي كله بقى لما يسألني على اي حاجة غير ال3 دول يبقى على طول ديبلويد.
السؤال اللي بعده. يبقى هنا طبعا السبرماتوجونيا دي deployed لأنها produced as a result of the multiplication of primary germ cells many times that produced as a result of mitosis division. طالما البرايمري جيرم سيل دي 2N وبيعمل ميتوزس، يعني الميتوزس ده بيعمل ايه؟ بيخلي السيل تعمل divided into two cells similar to each other genetically and similar to the mother cell. يبقى المذر سيل كانت 2N، يبقى السبرماتوجونيا برضو 2N، لكن الباقيين كلهم هابلويد. شوف السؤال اللي بعده. هيالورونيك انزيم ورك ان دوتس. بيشتغل فين الهيالورونيك انزيم؟ ولا بيطلع منين اصلا الهيالورونيك انزيم ده؟ الهيالورونيك انزيم ده is secreted from the acrosome which is the terminal part of the head of the sperm. طب وبيشتغل فين؟ عشان نعرف بيشتغل فين احنا لازم نبقى عارفين بيشتغل ايه اصلا. وبالتالي الهيالورونيك انزيم ده بيعمل dissolve the hyaluronic acid that adheres the coat around the ovum. الاوفم حواليها كوت، ملزوق في الاوفم كده كوت من السيلز ملزوق حوالين الاوفم بالهيالورونيك اسيد. طب ما ينفعش السبرم تدخل جوه السيلز دي، السبرمز دي تدخل جوه الاوفم على طول، لازم نشيل الكوت، لازم نعمل dissolve the hyaluronic acid. علشان اعمل dissolve the hyaluronic acid انا محتاج sufficient amount of hyaluronase enzyme which is secreted from the acrosome. طب يبقى الكلام ده بيحصل during the fertilization or the penetration of the sperm head through the ovum. احنا لسه من شويه قلنا ان الفيرتلايزيشن takes place at the first third part of fallopian tube. وبالتالي هنا الانسر بتاعنا هتبقى fallopian tube، هتبقى دي هي الرايت انسر. السؤال اللي بعده بيقول لي if the ovaries are stop working the dots hormone increase. الاوفرز مش هتشتغل، يعني مفيش استروجين مفيش بروجستيرون. مين الهرمون اللي يزيد؟ استروجين، بروجستيرون، اف اس اتش، ريلاكسين هرمون. على طول اف اس اتش. ليه؟ عشان الاف اس اتش ده stimulate the ovary to produce gravium follicle which is responsible for the formation of estrogen. يبقى لما يقلوا يبقى تبعت البيتيوتري جلاند هرمون تزودهم وهكذا. الثايروكسين لو قل يزيد الثايروتروفين او ثايرويد ستيموليتنج هرمون وهكذا. السؤال اللي بعده بيقول لنا write scientific term tubules inside the testes produce sperms. مين التيوبيولز اللي جوه التستس اللي بتعمل production of sperms؟ على طول نقول عليها the seminiferous tubules. seminiferous tubules ده transverse section in testes وده في ادي seminiferous tubules اللي هي responsible for the formation of sperms. طبعا واضحه شكل السيرتولي سيلز فيها وهكذا. السؤال اللي بعده A group of cells inside the testes secretes the testosterone hormone or the male hormones or the androgens. مين بقى السيلز بقى اللي بتطلع الاندروجينز او التستوستيرون هرمون؟ معروف ان السيلز دي هي الانترستيشيال سيلز، واسمها انترستيشيال يعني between the seminiferous tubules with each other. احنا لسه في اول حلقه كنا قلنا ان الانترستيشيال سيلز دي جت في المنهج مرتين اتنين. مره لما قلنا في المالتي سيلولار اورجانيزمز لما تيجي تعمل بادنج، البادنج ذات او ذا باد از فورمد فروم ذا انترستيشيال سيلز. والمره الثانيه لما قلنا ان في الهيومن تيستس لازم الاقي بين السيمينيفرس تيوبيولز في سيلز بين وبين كلمه انترستيشيال يعني بينيه، فديت هي اللي ريسبونسبل فور ذا فورميشن اوف ميل هرمونز اللي بنسميهم اندروجينز از تستوستيرون اند اندروستيرون. يبقى علشان كده الانسر هنا هتبقى انترستيشيال سيلز. زي ما قدامي ادي السيمينيفرس تيوبيولز اللي اتكلم عنها من شويه، في سيلز بينها اهي، سيلز اللي بينها دي اللي الناس بتقول عليها interstitial cells that responsible for the secretion of male hormone. The cells which secrete a fluid to nourish the sperms inside the testes. السيلز اللي بتعمل فلويد عشان تعمل nutrition of the sperms، واخد بالي inside the testes. على طول بيتكلم عن سيرتولي سيلز. السيرتولي سيلز الكبيره دي، ودايما تلاقي السبرمز ملمومه حواليها كتيره قوي علشان ده الفود، هي دي اللي بتعمل الفود بتاع السبرمز انسايد دي تيستس. يبقى على طول دي اسمها سيرتولي سيلز. نفتكر ان السيرتولي سيلز ليها فانكشن تانية، حد فاكرها ولا لا؟ السيرتولي سيلز have an immunization function، كمان بتدي immunity للسبرمز كمان علشان دي لسه قدامها رحلة طويلة عشان توصل للأوفم. Right scientific term
The cells formed from the mitosis of testis primary germ cells several times. مين السيلز اللي بتتعمل بالميتوزس جوه التستس برايمري جيرم سيلز several times؟ طبعا الإجابة هنا سهلة لأن دي اسمها سبرماتوجونيا. يبقى السبرماتوجونيا دي السيلز اللي formed as a result of mitosis division of the primary germ cells. السؤال اللي بعده A stage formed when the spermatogonia cells store an amount of food. لما تخزن فود دي بعد الجروس، فبيقول لحضرتك في الجروس السبرماتوجونيا لما يحصل لها جروس تتحول لإيه؟ على طول تتحول لبرايمري سبرماتوسايت أو فيرست سبرماتوسايت. يبقى ادي شكل اللايرز بتاعتنا، ادي هنا ادي السبرماتوجونيا. يبقى انا عندي الكبيره اللي كبرت اللي بتعمل ديفيجن دين، او الكبيره اللي هتبدا تعمل ديفيجن او اتقسمت الاثنين دين، يبقى هنا دي سبرماتوجونيا، يبقى دي برايمري سبرماتوسايت، سكندري سبرماتوسايت، سبرماتيدز. بس احنا الترتيب بتاعنا هنا احنا عاملين 4 لايرز مش 5. يعني احنا عندنا لو بديت دي سبرماتيدز يبقى دي سكندري سبرماتوسايت، يبقى دي برايمري سبرماتوسايت، يبقى دي سبرماتوجونيا، يبقى مش باين البرايمري جيرم سيلز اللي احنا كنا قلنا عليها من شويه. وطبعا دي شكل السيرتولي سيلز اللي قلنا انها بتعمل فود تو فيد ذا سبيرمز. السؤال اللي بعده بيقول لي apply the cells change directly into sperms without division. ما هو ده مش ديفيجن، ده اسمه ميتامورفوزس. ولما يسأل على السيلز اللي بيحصل لها ميتامورفوزس يبقى على طول بتكلم في سبرماتيدز. سبرماتيدز دي هي اللي بتتشكل عشان تتحول لسبيرمز اللي هي اخر طبقه ديت. السؤال اللي بعده an organelle inside the sperm secretes the hyaluronase enzyme او hyaluronic enzyme the same. يبقى على طول ده بيتكلم عن الاكروسوم which is located at the head of the sperm and responsible for the secretion of hyaluronase enzyme. السؤال اللي بعده بيقول لي the cells formed from the mitosis of the ovary primary germ cell several times. برضه هنا cells formed from الميتوزس بتاع البرايمري جيرم سيلز لما تعمل division several times. كنا من شويه بنتكلم في سبرماتوجينسيس وكان اسمها سبرماتوجونيا. طب وفي الاوجينسيس يبقى اسمها على طول اسمها اوجونيا. السؤال اللي بعده the period of placental mammals where the ovary become regularly active in the adult female. الوقت اللي بيبقى الاوفري اكتف تو بروديوس اوفا كل قد ايه في الادلت فيميل بنسميها، برافو عليك، يبقى ديت الناس بتسميها بريدنج سايكل. يبقى البريدنج سايكل لو عايز واتس meant by يبقى it is a period of placental mammals where the ovary become regularly active in the adult female. The phase when the ovary is stimulated to produce gravium follicle. لما يجي الاوفر هيعمل جرافيوم فوليكل ده باي ذا اكشن اوف FSH هرمون، على طول الناس بتسمي الحكايه دي بروليفريشن عشان بيحصل جروس للاندوميتريوم due to the action of estrogen hormone which is secreted from the gravium follicle that take about 10 days. علشان يتعمل جرافيوم فوليكل تقعد 10 days تتعمل، يبقى انا عندي في FSH هرمون secreted from the anterior lobe of pituitary gland or the adenohypophysis that stimulates the ovary to form the gravium follicle. عمل gravium follicle لمدة 10 days، يبقى تبدأ بعد كده الovulation due to the action of luteinizing hormone which is secreted also from the adenohypophysis of the pituitary gland and stimulate the gravium follicle to release the mature ova and change into corpus luteum which is responsible for the secretion of progesterone hormone. السؤال اللي بعده برضو بيقول له write the scientific term. The phase when the gravium follicle release the mature ova. خلاص جاوبناه، يبقى ده على طول اسمها ovulation. طبعا الدياجرام ده اتكلمنا عنه من شويه. هنا بيقول له write the scientific term. A hormone regulates the menstrual cycle. من الهرمون اللي لسه قايل من شويه كان ليه 3 فانكشنز منها انه ريجوليت ذا منستيريال سايكل. يبقى اللي بيعمل الريجوليشن اوف منستريويشن سايكل برافو استروجين هرمون. بس لو انت شاطر اكتر شويه تقول لي الاستروجين هرمون ليه اسم تاني اسمه ايه؟ لو افتكرت بسرعه تبقى شاطر على طول من غير كلام. ده اسمه استراديول.
يبقى استروجين اسمه استروجين واسمه استراديول وبيطلع من الجرافيوم فوليكل، وممكن يتكتب بالاو وممكن يتكتب من غير الاو ذا سيم. السؤال اللي بعده هنا دي نوع تاني من الاسئله، بيقول لي correct the underlined words. بيقول لك paramecium reproduce asexually by regeneration. paramecium ده unicellular، مفيش حاجه اسمها unicellular يعمل reproduction by regeneration، لكن هنغير regeneration عشان ديت اللي underlined word، يبقى على طول هنغيرها يبقى اسمها ايه؟ برافو. يبقى كانت الاميبا والبلهارسيا والبكتيريا والباراميسيوم بريميتيف الجي كل ده باينري فيشن على طول، فانت في لحظه هتشيل على طول الريجنريشن وتبقى الرايت انسر باينري فيشن. السؤال اللي بعده malaria fever results from the infection with the paramecium in man. الملاريا دي result from the infection with paramecium. ينفع؟ الباراميسيوم هو اصلا ما هوش باراسايت، لكن اللي بيعمل ملاريا ديزيز هغير باراميسيوم احط برافو بلازموديوم. بلازموديوم بنقول عليه ذا ملاريا بارازايت. السؤال اللي بعده بيقول sporozoites are the infective stage of the female anomalous mosquito. لو قال لي the sporozoites are the infective stage بس وحط نقطة كده دوت، ممكن اعتبرها صح لانه الانفكتيف ستيج اوف هيومن بينج، لكن هو بيسال مين الانفكتيف ستيج بتاع الانوفلس. يبقى هنغير احنا سبوروزويت ونحط مكانها ايه؟ بالظبط نحط مكانها دي جاميتوسايتس. يبقى الجاميتوسايت دي اللي بتبقى inactive inside the human blood وبتتحول لactive gamete in the cavity of the female anomalous mosquito, and fertilization takes place to produce zygote which change into movable stage called the ookinete. The ookinete move to get inside the wall of the stomach to penetrate the wall and change into oocyst which start to divide it meiotically to reduce the number of chromosome of the zygote to into 1N or into haploid cells. شوف السؤال اللي بعده برضه بيقول له correct the underlined words. The formation of gametes takes place by meiosis division in drone. احنا لسه اتكلمنا في الحكايه دي فمش هنقولها تاني، الاجابه سهله ميتوزس، مش عشان هو قايل ميوزس فاحنا بنقول ميتوزس، لا عشان الدرون هو اصلا هابلويد فما ينفعش يبقى ميوزس. السؤال اللي بعده بيقول لي Archegonia of polypodium plant are formed on dots. أرشيجونيا بتتعمل فين؟ لا هو هنا بيقول لي في السبوروجونيا. طبعا الكلام ده ما ينفعش خالص، يبقى الانسر بتاعته ان الارشيجونيا بتتعمل جوه الجاميتوفايت، طبعا هي الستيج او الهابلويد ستيج in furnace. In multicellular as sponges and hydra the bud grow from primary germ cells. دي اجابه خلاص، اللي حضر الحلقه من الاول هيجاوبها بصباع رجله الصغير على طول، هيقول لي interstitial cells. فالانترستيشيال سيلز دي السيلز اللي قلنا انها responsible for the formation of budding in multicellular. هنستقبل تليفون من تاني، من مين معانا تاني؟ من المنوفية. السلام عليكم. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، بس ممكن نعلي الصوت شوية؟ ممكن اسال حضرتك سؤال؟ اتفضلي يا فندم. write the scientific term. ايوه. cells ايوه. secretes a field. decrease. ايوه. a field to nourish. لا ممكن تقولي السؤال من الاول تاني معلش. cells secrete a field. secrete a field. طب كملي يمكن انا اعرف يعني كملي طيب. تمام. to nourish sperm inside the testes. تمام. انت بتسالي على سيل نيوريش ذا سبيرمز انسايد ذا تيستس مثلا؟ تاني؟ تاني بس الكلام واضح يبقى اوضح شويه. تمام. اقوله تاني؟ معلش تاني. تمام. write the scientific term. cells اوكي. secrete a field. سكريت ايه بقى؟ كلمه بعد سكريت دي بقى هي الكلمه اللي عامله مشكله. field.
فود بقى. لا فود ممكن تكون مكتوبه غلط بقى، ممكن تكون مكتوبه غلط. هي فود مش فيلد يعني. to nourish to nourish the sperms. inside the testes. خلاص احنا قلنا عدت علينا من شويه، لو انت معانا من اول حلقه احنا قلنا ان السيلز ديت اسمها سيرتولي سيلز. سيرتولي سيلز دي سيلز produce food or nourish the sperms، يعني produce nutritive substance to feed the sperms inside the testis. وقلنا كمان انها عندها immunization function كمان علشان تدي immunity للسبرمز. اوكي؟ تمام. يبقى دي اسمها سيرتولي سيلز. في اسئله ثانيه مع حضرتك؟ what would happen؟ ايوه. تمام. ايوه. fertilization ايوه. of two ova ايوه. with two sperms. fertilization of two ova with two sperms. At the same time in the human. جميل. خلاص لما يحصل fertilization of two ova with two sperms at the same time that means fraternal twins will form. fraternal twins يعني two dizygotic twins، يعني تعمل زيجوت من الاوفم والسبرم دي وزيجوت من اوفم والسبرم دي عشان يدينا 2 زيجوت، كل واحد هيدي complete individual. دول اللي بنقول عليهم fraternal twins، اللي طبعا مش بالضروره يبقوا similar في حاجات كتيره، هم اخوات ليهم نفس السن بس. اوكي؟ يبقى الاجابه بتاعت الجزئيه الثانيه fraternal twins will formed. تمام. اسئله ثانيه مع حضرتك؟ لا شكرا يا حضرتك. ميرسي ليك، اشكرك. طيب احنا هنرجع للريفيجن بتاعنا مره ثانيه. الريفيجن بتاعنا كنا وصلنا لمجموعه من الاسئله كنا بنقول لك correct the underlined words. برضو كل جزئيه من الاندرلايند ووردز في الامتحانات هيبقى عليها درجه، وبالتالي برضو نركز كويس. زي ما قلنا اي سؤال تحس انه صعب شويه اكتبه على طول، ما تخلوش يقعد معاك. طيب شوف السؤال اللي بعدين كده بيقول لي in unsuitable conditions amoeba secretes a chitinous coat around itself to form a budding. طبعا الاميبا ما بتعملش budding. طيب لما تعمل كوت نسميها ايه؟ نقول عليها سيست. يبقى هنغير كلمه كوت، هنغير كلمه بud ونسميها سيست. سيست يعني حويصله او كيس كده عشان تعمل protect itself against the unsuitable conditions. السؤال اللي بعده بيقول لي in planaria sponges, hydra and the sea star reproduce asexually by binary fission. احنا لسه قلنا ان البلاناريا والهايدرا والسبونجز والسي ستار انا مجمعهم عشان افكر حضرتك ان دول اللي بيعملوا reproduction asexually by regeneration كلهم. هنا عندنا في سؤال نوع تاني من الاسئله بيقول لي write the site and the function of each of the following. ممكن السؤال ده يبقى اختياري، يعني يبقى جزئيتين، يا اما تعمل دي يا اما تعمل دي، وهيبقى عليه درجتين، درجه على السايت ودرجه على الفانكشن. هنا بيقول لي سيرتولي سيلز مكانها فين وبتعمل ايه؟ نيوسيلس مكانها فين وبتعمل ايه؟ مايكروبايل مكانه فين وبيعمل ايه؟ دول الثلاثه سهلين قوي، هتلاقي معظم الناس مذاكرينهم. طبعا السيرتولي سيلز inside the seminiferous tubules of the human male testes، دي كلام سهل. الفانكشن secrete fluid to feed the sperms inside the testes، زي ما كانت لسه منا بتسأل على الجزئية بتاع السيرتولي سيلز ديت من شوية. ده بتعمل nutritive or secrete fluid or nutritive substance to feed the sperms inside the testes and give also an immunization function. يبقى دي السيرتولي سيلز عرفنا مكانها وعرفنا الفانكشن بتاعتها. طب نيوسيلس around the embryo sac of flowering plant or in the flowering plants. الفانكشن بتاعت النيوسيلس nutritive tissue called nucellus that feeds the embryo sac. يبقى هي nutritive tissue بس او اقول nutritive tissue to feed the embryo sac. اوكي. مايكروبايل ده in ovules و in seeds، يبقى هو كان اصلا اتكون في الاوفيول لما بقى ال two integuments surround the embryo sac. Two integuments surround the embryo sac except a certain site which is called micropyle. طب يبقى المايكروبايل ده المكان اللي مش عليه integuments، اللي فاضي ما عندهوش التو انتجيومنتس دول. طب ده اتساب ليه المكان ده؟ علشان البولين تيوب تعدي ثرو المايكروبايل فور ذا فيرتلايزيشن، عشان انت عارف ان كل بولين جرين بتعمل دبل فيرتلايزيشن جوه الامبريو ساك ده،
وبالتالي عشان تعدي البولين تيوب يبقى لازم يحتاج مكان ما فيهوش الانتجومنتس. طب لما يحصل خلاص حصل فيرتلايزيشن واتعملت سيدز وفروتس، السيدز يفضل عندها الميكروبايل قاعد زي ما هو ليه؟ هنا to allow the passage of water for the germination of seeds. يعني كل بذرة كل حباية احنا بنشوفها زي الفول مثلا، لما اجي اشوفها احطها في المية، نحط كيلو فول ناشف في المية، نيجي تاني يوم نلاقيه ابتدى يبقى يعمل جيرمينيشن، كمان يوم يبدأ يعمل البوليوميول والراديكال وهكذا. طب الاقي واحده ناشفه كأني مش حطيتها في الميه خالص، ده معناه ان الميكروبايل هنا حصل له بلوكينج، وبالتالي الميه ما دخلتش علشان توصل تعمل جيرمينيشن. فهو الفانكشن بتاعت الميكروبايل في الفلاور علشان يعمل فرتلايزيشن، وفي السيد عشان يعمل او allow the passage of water for germination. يبقى هنا دي الاجابه بتاعت الثلاث اسئله اللي فاتت عندنا. طيب عندنا دلوقتي فارس من الشرقية، هنستقبل تليفون وبعدين نشوف السؤال الجديد اللي معانا. الو يا فارس. السلام عليكم. وعليك السلام. لو سمحت ممكن اسال سؤال؟ اتفضل حضرتك. هو تشوز. اتفضل. During spermatogenesis. During spermatogenesis. The first meiosis occurs in not phase. First meiosis. طب انت معانا من اول الحلقة يا فارس ولا لا؟ لا معاك. اكيد لا، عشان السؤال ده احنا جاوبناه من شويه. السؤال ده بيقول لك ان الماتوريشن دايما بيحصل الريديوسنج نمبر اوف كروموسومز او الميوزس 1 او الفيرست مايوتيك ديفيجن، في كل الحالات ده بيحصل في الماتوريشن علشان نكسب وقت. اوكي طيب حاجه ثانيه؟ اتفضل. هو which of the following is haploid or which of the following diploid؟ عايز مين السيلز الهابلويد ومين السيلز الديبلويد. انت عارف هابلويد يعني ايه يا فارس؟ half number of chromosomes. جميل، يعني كام ان؟ ان واحده. جميل. والديبلويد طبعا عارفه كام؟ 2 ان. كويس. قول بقى السيلز اللي عند حضرتك. زيجوسبور اوف ذا ثانيه واحده. الزيجوسبور ده بيجي منين؟ لما بيحصل السبور لما بتطلع يعني وكده بيحصل لها يعني ما بتلاقيش انسوتبل كونديشنز تعمل كوت حواليها. الزيجوسبور ده لما نيجي في الكونجيوجيشن ان سبايروجايرا بيجي التو سيلز are fused together through the conjugation tube. لما اجي اتكلم في scalary form conjugation or lateral pass between the two cells in the same filament علشان يعمل لي زيجوت. اصلا الكونجوجيشن ده بيحصل في الانسيوتابل كونديشنز، وبالتالي لازم الزيجوت يبقى surround itself with a thick coat to protect it against the unsuitable or unfavorable conditions. علشان كده لازم الزيجوسبور ده يبقى 2N على طول، فاحنا هنحط الزيجوسبور في الخانه بتاعه ال 2N. طيب somatic cell in the drone. somatic cells of drone. الدرون هابلويد 1N طبعا عشان ده produced as a result of the parthenogenesis or natural parthenogenesis particularly. يعني ايه تاني؟ Ciliated sperms of polyploid. الكلمة الأولى اسمها؟ Ciliated sperms haploid. طبعا هي أصلا دي جت من mitosis division، لأن ده produced from the gametophyte in fertility، لأن الجاميتوفايت أصلا هابلويد، لأن الأوفاميل لأن السبور اللي طلع منها هي produced as a result of meiotic division، فهي هابلويد. اوكي؟ ايه تاني؟ شكرا. خلاص كده اسئلتك؟ تمام زي الفل. اوكي. اصدقائي واعزائي وابنائي طلبه وطلبات الثانويه العامه، ربنا معاكم طبعا في الايام القليله شويه اللي باقيه دي، وربنا يقويكم وتشد حيلكم كمان تاني شويه كمان، ما نزهقش وما نملش ونستمر ان شاء الله. ربنا هيوفقنا ويحقق لنا كل احلامنا باذن الله. الوقت بتاعنا خلص، ودي كان اخر جزئيه معانا في الحلقه بتاعت النهارده. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.